السلام عليكم ورحمة الله. كثير من الناس تتساءل شنو نوع عمل أعضاء شركة DXN، هل هم مندوبي مبيعات أو شنو بالضبط؟ اليوم راح أنطيكم فكرة مختصرة عن طبيعة عملنا احنا بهذه الشركة، وليش احنا مستمرين كل يوم انه جاي نروج عن هذه المنتجات ومستمرين باستخدامها. طبعا مندوب المبيعات مو شرط انه هو يستخدم المنتجات حتى يبيعها. احنا شغلنا يختلف عن شغل مندوبي المبيعات. شلون؟ المنتجات اللي ظاهرة أمامكم هذه منتجات استهلاكية: معجون أسنان، چاي، زيت للشعر، مستلزمات عناية شخصية، شامبو، عطر، هواي من المنتجات اللي احنا نحتاجها بحياتنا اليومية. هذه المنتجات وفرتها إلنا هذه الشركة بجودة عالية جدا، وتكون منتجات طبيعية وكذلك صحية بنفس الوقت.